يعني في الدخول تاعنا التراب الجزائري لقينا صعوبات كبيره، ماشي صعوبات، لقينا يعني اهمال من الناس تاع الاتحاديه تاعنا، يعني ما لقينا حتى واحد باش يعني يستقبلنا، ما لقينا حتى واحد نكلموه. 8 سوايع احنا حابسين في ال frontière. كل الامور اللي اتفقوا عليهم مع الاتحاديه التنزانيه ما لبوهمش. نكلموا النائب العام ما يردش على الهاتف، l'adjoint تاع النائب العام هذاك ما يردش على الهاتف. Vraiment نقول لكم c'est يعني c'est indigne يعني في حجم بلد كما تاعنا. الناس عيب، احنا عينا ما نغطيو، عيب عيب عيب. 8 سوايع لا ما لا لا بس لا بسكوي لا والو، c'est trop.